وسط الملعب. برافو شوقي، يلعب عند بركات، يا ولد ضم كويس وعدى بركات مع الكوره، ممكن الثرو عند جده بركات، لكن يرجع مره ثانيه ويهدى في الشمال. تريكا فتح له جديد قناوي، وتريكا يلعب حلوه عند جديد، فرصه رجاله عرضيه وجونيور يا ولد، وجونيور برازيلي، جونيور برازيلي وبومبر بومبيدو جول. فابيو جونيور بقى بيسجل، والحظ يبدأ يفتح كده لفابيو جونيور، عرضية مظبوطة وهدف سكر زيادة في البن الأثيوبي يا فابيو جونيور. أهو بالتأكيد باين الفرحة كده بهدوء على وجه الكابتن حسن حمدي والمهندس هشام سعيد. ادي الكرة فيها اوفسايد ولا ايه؟ هنستنى طبعا قرار الكابتن عصام، لكن عرضية مظبوطة ورأسية ممتازة. تريكا بدأها وعرضها شديد وحطها في المرمى جونيور. واحد الأهلي لا شيء البن الأثيوبي. ايوه كده، مهم هدف في بداية المباراة بيدي اطمئنان اكتر. طبعا لسه منتظرين من النادي الاهلي اهداف النادي الاهلي. يصفر سليم لجديدي وابو تريكا والتاني، ابو تريكا والتاني حلوه كده، وكوره بتتشاط حلوه جدا على الارض على يمين زكريا اونيانجو. محمد ابو تريكا يسجل الهدف الثاني للنادي الاهلي. تبقى كده النتيجه اكتر من راحه. مش هقول دلوقتي مبروك للنادي الاهلي، لكن اقول 90% مبروك للنادي الاهلي. قدامنا هو زكريا اونيانجو، وهي الكوره، وادي الكوره الارضيه حلوه باتقان على يمين زكريا اونيانجو. الهدف الثاني للنادي الاهلي. يعني هدف جه من ضربه جزاء، من تحرك كان كويس من شوقي، من تعامل مع الكره كان كويس من لعيبه النادي الاهلي. النادي اللي هو بيير كابتينيه من الطرائف اللي موجوده، كان هو اللي بيدير فريق القطن الكاميروني في المباراه اللي فاتت. وادي هنا المحاوله، جونيور بالعرض، والثالث يا ابو تريكا، الثالث يا ابو تريكا. 3 الاهلي لا شيء البن الاثيوبي. لكن فابيو جونيور النهارده ابو زيد خاله، وتمريره حلوه، تمريره حلوه جدا، والاهلي بيغلي البن الاثيوبي. الاهلي غلى البن الاثيوبي بثلاثيه. محمد ابو تريكا بيسجل الثالث، محمد ابو تريكا. 3 الاهلي لا شيء البن الاثيوبي. اهي الكوره، وادي شديد قناوي، بص حطها ازاي، هي دي الجبهه المتحركه. شديد لعب عند جونيور، بص جونيور لما عدى لعب بالعرض، وتريكا بقى في مرمى اونيانجو. 3 الاهلي لا شيء البن. اهي العرضيه، وادي ابو تريكا بقى في المرمى الخالي يسجل الهدف الثالث. 3-0 اهو. ابو تريكا سعيد طبعا بالهدف اللي سجله. 3-0 نتيجه طبعا مريحه جدا.